السلام عليكم مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا ومرحبا بكم مباشرة من ابي الانوار، اقليم خريبكه. اليوم جينا يعني واحد الحالة شوية كتبكي القلب. اذا مشاهدينا الكرام، اجيو نتعرفوا على السيد، الاسم كريم، مرحبا واحمد. طيب الله احمد. هيا متشرفين. ممكن تحكي لنا من الاول اشنو اللي وقع؟ ايه. مرحبا. دابا انا هاد المراة ماتت امها. ملي ماتت امها. الزوجة ديالك؟ الاولى. الاولى، واخ. ملي ماتت امها جات هي قالت لي نسيرو امي تحيد الإراثة. انا ما عارفش، ما قاريش، مشيت معاها، داتني بركتني كدمدومه. فين مشيتو؟ ثلاثة دولات، جوج. دولات، واخ. جوج، شي واحد جوج. دابا كتبوا ما اللي بغاو وما قراو عليا لا dossier لا والو. Dossier ما قراو عليا لا والو. دابا خلاوني بارد عيد، ملي ساليت نط، انا نط، داروا هما خدمتهم. واخا. على البلاصة عطاتهم، داروا خدمتهم، بقاو معايا ضرب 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 ضرب. قال لي سني هنا. سنيتي، انت ما عرفتش سنيتي؟ ما عرفنا على سنيت يا ردوا هذا اليوم حق الدخلة ديالكم، ما عرفنا على سنيت، ما عرفت والو، بكمن بكمن ما عرفت. اللي رزق واحد تعطيني نقول لك ما عرفت. سنيت، نط بحالي، مشيت بحالي. انا ما قراو عليا لا ملف لا والو، لا كون قراو عليا الملف انا ما نوض ما عندهم لا ديك الساعة نمشي لعند مخزن البوليس. ما قراو عليا لا ملف لا والو. دابا مشيت انا نط بحالي، خليتها هي عندهم، ما عرفتش دارت معاهم. ركبت في الطوموبيل داتني، مشيت معاها، ما في راسي انا بابا علمي ما في والو. يا ربي نهار اليوم وربي راه كاين، ماشي كان هذوك راه بقى بيا ما نموت. دابا ملي جاب، ملي دابا دعات لي. شحال ديال الوقت عاد عرفتي راسك ردعتك؟ تقريبا اكثر من عامين وكثر. ملي دابا دعاتني هي، دزت انا لعند الحرام ديال المحامي، داز قرر الملف، قال لي راه دارت لك، ها دارت لك، ها دارت لك. شنو دارت؟ دارت 20 مليون راك شاده. هذه هي مسلفاك 20 مليون؟ اه، 20 مليون شكون شاده؟ انا ما شاده 4 دراهم، ما كايناش، ما نعرفش. وهذه بنتك ولا مربيها؟ مربيها يا سيدي. مربيها. لله لله. آه. جبتها من دار بيضاء ب6 ايام، مربيها لله. مع المراة الاولى؟ مع المراة الاولى. وانا كمان نيت ما نولدش، ما نولدش. واخا، مني قال لك المحامي راه كتسالك هاد بنتك داعياك 20 مليون كتسالك. اه، عاد عقدت انا. عاد عقدت، قال لك دير بيهم دعوه، محمد دير دعوه، درت دعوه، دارت عند المحكمه. المحكمة هي ما قابلتنيش، هي دارت محامي وانا درت محامي. صافي، هادشي اللي كاين، صافي. ودارت هي دارت محامي، هي دايرة مراة وانا داير راجل. ابو احمد، دابا ملي دعاتك اشنو باغا؟ باغا 20 مليون ديالها او تفرغ لها الدار، زعما كتقول هي ما 20. قالت لي هذا حاجه، انا عطيتني 20 مليون تفرغ لي الدار. دا خدمت شغلها، عاد ما انا ما عرفتش، دا خدمت شغلها ودارت اللي بغات، دارت ولا 50، انا 50 انا المحكمه، 50 انا المحكمة كندعاو. دعات لي، قالت لي فرغ لي الدار. قلت لها علاش فرغ الدار؟ انا باني والدار ديالي، اش غنفرغ لك الدار؟ علاش سبيتات البقعة ديالي؟ الدار فين مستافده انت ولا؟ مسافد، انا مسافد. الدكوات ديال الكواب مسافد. انت مستافد البقعة وبنيتي. بنيت. ديالك. عليت، بنيت، ما خليت ما درت. الملكية هي هذه؟ هي هذه. الملكية هي هذه. هي هذه. اذا هذه الملكيه، شهادة الملكيه. بالاسم ديال احمد ضيف الله بالكبير. مسافد بعد محمد ساتي. ولا عطيني البقعة. ها هي الملكية كما كتشاهدوا معنا، وها هو الاسم. هي ومن بعد غتشوف المحكمه. وإلى المحكمة 5 سنين. 5 سنين. المحكمة حكمت ليها الصالح ديالها. الى الدار ديالها. الدار ديالي بقات ديالك انت. واخا الملكية ولا؟ واخا الملكية ديالك. ها؟ علم الله الملكية ديالي، واللي قالت الدار ديالي انا ما تيبقاش ديالك. علاش؟ وما عرفتش دارت. وزعما لما عطيتيهاش ال 20 مليون اللي قالت لك كتسالني، انت كتقول ما كتسالنيش. انا كنقول ما نسالش. زعما لما عطيتيهاش فلوس عندي الدار. عطي الدار. اليوم احنا كنشوفوا يعني كاين الحوايج وكاين في المراحل. كنت باغي تحول لنا، جوني الصباح جا ضرب بيا الفراغ، يعني عندك الفراغ. ويو وجا ذاك كيقولوا له قال نعاوني من حتى في المحكمة، يقولوا منير. العون القضائي. يقولوا منير. هاد السيدة هذه كتقول لك انا مسلفه الوالد. 20 مليون. واش عندها شي شهود؟ لا، ما كاينش. كاين لا شهود لا والو؟ كاش هادشي 20 مليون قدام العدو؟ كاينش كاين. كاش هادشي فلوس قدام العدو؟ دايرين تلعبوا العدوله، شديتي 20 مليون. انت شاد كاتبين هما قدام العدو. شادين. اوه يا سي، حقني نتسناو دفعتوا الدخلة ديالك، دايرين لك شهادة 20 مليون. انت شادها. انت ما شاد لا 20 لا. الله ودي، الله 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 الله. ودابا انت شنو عدي من الساعة تخرج؟ لا. ما باغيش تخرج دارك هذه بزاف منها ما انا عندكش. غادي قال لي واحد الراس سدا وخرج منها صافي وخلى كل شيء داخل. ومن فين هادشي؟ عندك فين تمشي؟ هو غادي نشوف نمشي. فين غتمشي؟ عندك فين تسكن؟ ما عندك لا. دابا هي الدار اللي خلينا نسدها، الناس بقاو دابا بقات محلولة، غيدخلوا الرحبه تجمعت، غادي يخرجوا الرحبين يروحوا برا. واش انت عندك فين تمشي تسكن؟ فين هادشي؟ غادي نشوف، غادي نبرد. غتمشي للزنقه. غادي نبرد. المشاهدين الكرام، كما كتشاهدوا معنا كاين قرار يعني ديال الافراغ، ها هو. والافراغ يعني فين هادشي عمي؟ تسمينا غادي يخرجوك للزنقه، غادي يخرجوك من الدار لدارك. نمشي للزنقه. انت كتقول راني مظلوم وانا ما شاد مشيت 20 مليون. للزنقة. فين هادشي؟ نمشي للزنقه. ما عندك لا خويات لا وين والو لا هو؟ عائلة قلت لك غادي نمشي للزنقه. للاسف. غادي للزنقه. يعني من نهارو تيقول لك غادي نمشي للزنقه. عندك شي فلوس؟ عندك شي؟ ما كاينش اخويا، خويتي كاع ماتوا، ستة كاع ماتوا. الله. غير باقي عانى ثلاث دريال في دار بيضاء. الله، يعني وحدك. ولا بقيت بوحدي. كاين ديال. يعني كما كتشاهدوا معنا مشاهدينا الكرام، نقطة مؤثرة بزاف للأسف والله. يعني ما عندكش باش تشكري، ما عندكش. ما عنديش. شوف عمي، باغي نسولك واحد السؤال، يعني القوت اليومي ديالك فاش كنتي خدام، المدخول ديالك؟ مع الاول. 24 ديك السنة وانا خدام في الحمام. حمام. حمام. شحال تقريبا؟ كانت شي حاجة بسيطة. ما كاين حتى حاجة ولا كاين الله. ودابا واش مازال عندك الصحة انك تعود لا والو. الحمام؟ ما بقاش. ما بقاش. هذاك الوقت تقريبا شحال كان ديال المدخول زعما السيمانة ولا؟ ديالي انا ولا؟ ديالك انت. ديالي انا. كان كاين 6000 كنقسموا حنا جوج. في هذاك الوقت. في هذاك الوقت. دابا ما بقات صحة. ما الصحة. ربما حتى الصحة حتى رجليك ربما ضروري. ضروني مليح. شنو دير؟ ضروني مليح. الله. يعني بو احمد، دابا قربنا نختمو، يعني الرسالة ديالك الاخرى اشنو المطلوب، اشنو طالب؟ تفضل. باش نخدم ما عندي باش نكري، ما عندي فين نخرج صافي، ما عندي فين نخرج، ما عندي فين نمشي، كاين الله. ما تيناسي انا خدام عند الريالات صافي. اذا مشاهدينا الكرام، كما شفتوا معنا يعني بالوثائق وشفتوا معنا الصرخة ديال هذا الاب هذا اللي كنتمناو ان شاء الله خير ونتمناو انه يلقى فين يسكن. مشاهدينا الكرام، هذه واحد الرسالة، اي واحد يعني معني بهذا الملف في اطار الراي الاخر فالباب مفتوح ليه في اي وقت انه يجي ويقول سوا الراي ديالو. مرحبا، يعني في اطار يعني حق الرد، مرحبا بالجميع. اذا المشاهدينا الكرام، الى اللقاء في حلقة قادمة بحول الله.